السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو أول مرة ليكوا على القناة أنا منى وأهلا بيكم معايا. تنظيم المنطقة اللي تحت الحوض بيبقى مكان رخم جدا في التنظيم، لأنه مكان ضلمة وضيق ومكركب وكله مواسير بتاعة الحوض وكله دوشة وكركبة كتير، فبيبقى صعب جدا ومحتاج شوية تفكير بس عشان نعرف ننظمه ازاي ونستغل المساحة دي. لو المنطقة اللي عندك منطقة تحت الحوض عندك جرار، فهي يعني حلوة انها مساحة كبيرة، بتستغل مساحة كبيرة، تقدر تستغلها كويس. لو احتاجتي بس شوية تفكير كده انك تستغلها ازاي وايه المنظمات اللي هتنفعلك في المنطقة دي. لكنها بتبقى رخمة في حاجتين: اول حاجة ان الجرار ده مع مرور الوقت بيعصلك منك وما بيمشيش بسهولة، فبتفضل ممكن تفضل اغلب الوقت بقى مفتوحة عشان بيبقى صعب تنظيف المنطقة الجرار دي. تاني حاجة وهي إنها بتبقى منها للأرض، يعني ما بيبقاش ليها أرضية، فبتبقى صعبة في التنظيف وبتبقى شكلها مش شيك. لكن لو المنطقة دي ضرفة فهي بتبقى أشيك شوية، وبس المساحة بتبقى ضيقة وبتبقى محتاجة شوية تفكير كده عشان ننظم المنطقة دي ازاي ونستغل كل ركن فيها. عشان نتخلص من المشكلة دي لازم نستغل المساحة اللي عندنا ونعرف ازاي هننظمها، سواء هنجيب منظمات، هنجيب أدراج، هنجيب أرفف. نشوف الموضوع محتاج ايه بالظبط. في فيديو النهاردة هوريكم نظمت المنطقة اللي عندي ازاي، واديكم أفكار تنظموا المنطقة اللي تحت الحوض. فيلا بينا نبتدي. اول حاجه هتعملوها انكم هتخرجوا كل المنتجات اللي عندكم وتنضفوا المنطقه دي كويس، ولو في اي ازايز او اي منتجات معينه متطربه متبهدله متعصبه من المنتج نفسه، فاغسلوا الحاجات دي على الحوض عشان بحيث لما تيجوا ترتبوا على نظافه. انا هنا بقى بدات اطلع كل حاجه كده من تحت الحوض. بصوا كان عندي ازاز بريلا خلصانه وازاز ميه ومعرفش حاجات كتير كده وكركبه، وطبعا كانت المنظمات والمنتجات نفسها اللي فيها متطربه. فكنت بقى جايبه اللي هي المنظفات اللي اشتريتها جديد والمعطرات والحاجات دي، فقلت وانا برصها انظم بقى المنطقه بالمره واحط كل حاجه على نظافه. بدات اطلع كده الازاز والحاجات اللي مش نظيفه، غسلتها بس بالسبونشة كده وبريل عادي وشطفتهم، وبدات بقى ارص على نظافه يعني. المنطقة دي أنا دايما برتبها وأنا بعمل اللي هو التنظيف العميق للمطبخ، اللي هو كل شهر شهر ونص بالكتير. فوانا بنضف المطبخ كده طبعا بنضف كل فتفوتة فيه، فباخد دايما الحتة دي معايا يعني. تاني حاجة هتحتاجوا مفرش للمنطقة دي، سواء كانت على السيراميك نفسه أو الضرفة ليها أرضية. هتحتاجوا إن انتوا تفرشوها بحيث لو أي حاجة وقعت عليها فتقع على المفرش ده، وبعد كده تقدروا تبدلوه أو تغسلوه. في نوع مفارش معينة كده اللي هي بتبقى عاملة زي الفل ده، الرول بيبقى ب10 جنيه تقريبا، في 3 متر، فهو يعني هيكفيكوا وهيبقى بزيادة كمان، بحيث بعد كده لو عايزين تغسلوه ممكن تغسلوه تستخدموه تاني، أو لو اتبهدل خالص هترموه وتحطوا غيره. هو رخيص موجود كتير وهينضف لك المنطقة وهيحافظ لك عليها جدا. من وقت ما بدأت انضف المنطقة دي وارتبها وانا غيرت مفارش كتير جدا، جربت النوع الفوم اللي بقولكوا عليه ده او الفل. ولما كان بيتبهدل كنت برميه صراحة. بعد كده بدأت استخدم موكيتات كده صغيرة او حتت صغيرة زي اللي انا حطوها دي كانت عندي مركونة، فقلت استخدمها في المنطقة دي، ومش يعني وقت ما تتبهدل هتتغسل وخلاص. هي كانت متطربة فانا كنستها بس بفرشة كده صغيرة. وكمان السيراميك والالوميتال لمعته بالبخاخة بتاعة تنظيف المطبخ دي. في ناس بتتعامل مع المنطقة اللي تحت الحوض دي وإنها مكان للكراكيب، أي حاجة ملهاش مكان في البيت فبيرموها تحت الحوض وخلاص، وده طبعا غلط. المفروض المنطقة دي للمنتجات بس بتاعة التنظيف، أي حاجة بنستخدمها للتنظيف سواء منتجات أو بقى أي أدوات بنستخدمها، رياشة، فوط، حاجات استبن متشالة تحت المنطقة دي. وطبعا لازم نبقى منظمينها بحيث اننا نبقى شايفين كل المنتجات اللي قدامنا وشايفين اللي ورا واللي قدام، مش ان انا كل ما احتاج حاجة محتاجة ان انا اطلع كل اللي عندي عشان اوصل لحاجة معينة. لا، ننظمها بطريقة تخلينا سهل اننا نوصل لكل حاجة موجودة تحت في المنطقة دي، لانها طبعا بيبقى مكان ضلمة ومكركب، فمش محتاجين ان احنا نعقد نفسنا اكتر ونكركب الدنيا اكتر. فاول حاجه لازم تعملوها انكم تطلعوا كل المنتجات اللي عندكم في المنطقه دي وتشوفوا الحاجات اللي فاضيه ترموها، ولو في اي كركبه ملهاش لازمه تتخلصوا منها. وده طبعا بيرجعنا لفيديو التخلص من الكراكيب اللي عملته معاكم من كام فيديو كده. فمنه هيكون تنظيم وتخلص برضو من الكراكيب
وهتلاقوا بعد كده المكان بقى رايق وكل حاجة شايفينها، والحاجات يعني بتبقى بتكاليف بسيطة خالص، وهنستخدم منظمات متوفرة في كل مكان، وهقول لكم بدائل ليها لو المنتجات دي مش موجودة عندكم. انا هنا كنت خرجت كل المنتجات اللي عندي من تحت الحوض، سواء بقى حاجات فيها او ازايز فاضيه، وكمان كان عندي الرخامه لسه الحاجات اللي عليها اللي كنت شارياها كنت لسه ما رصيتهاش، فقلت استغل يعني الفرصه وانظمها. فرشت كده المنتجات اللي عندي وطلعت اي فوارغ فاضيه، وبدأت بقى انظم المنظمات اللي انا بستخدمها. بصوا الباسكت دي انا كنت جايباها من سنة ونص تقريبا، الواحد منها ب8 جنيه، وجبتها بعد كده ب10، وجبتها من مكان تاني ب7، فهي حاجة رخيصة جدا. بدأت بقى انظمها على حسب الاستخدام، يعني عملت باسكت الغسيل، باسكت للتنظيف، وهكذا. ده باسكت الغسيل عملته اول حاجة خالص كده عشان يبقى قريب مني، حطيت فيه الكلور الابيض والكلور الالوان والدوني، وكان عندي كيس كده برسل جل. المنظم التاني حطيته حاجات التنظيف والمسح وكده، كان عندي اللي هو الديتول والجنرال، والازازه الكلوركس دي ده ديتول سايب بستخدمه، هخليه بقى لمسح السلم والبلكونات. وحطيت كمان معاه الديتول ومعطر فريدة طبعا بستخدمه في التنظيف. التالت حطيته بقى حاجات المواعين، يعني السترس والباور والفيري واللهلوبة، وعندي سلك ستانلس ستبن، وصابون سانلايت ده بجيبه لتنظيف فوط المطبخ. المنظم الرابع حطيته بقى لأي زيادات عندي، يعني مثلا لو عندي من الحاجة 2 فحطيتها فيه. ده كان باقي الديتول، والإزازة اللي جنبها باقي اللي هو كولوركس ألوان، ودي ازازة الدون التانية، واستبن الملمع الازاز، ودي مية اكسجين احيانا بستخدمها في التنظيف. نقلت الدوني قلت احطه كله مع بعضه كده في الباسكت الاولاني طالما فاضي، عشان احط في الباسكت الاخير ده اللي هو ملح الليمون والبيكربونات، احيانا بستخدمه في التنظيف. نصيحة ليكوا بقى ان المنظمات يفضل انها تكون شفافة او على الاقل قصيرة، بحيث ان المنتج يكون باين فيها، يعني يكون المنتج باين من جواها، مش مثلا حاجة غويطة والمنتج مستخبي جواها، فانت كده مضطرة ان انت تطلعي كل الحاجة دي وتشوفي المنتج اللي انت عايزاه. احنا عايزين الحاجة تبقى سهلة لينا ونبقى شايفين كل المنتجات اللي عندنا، فلو مفيش منظمات مثلا شفافة او متخرمة او كده، لازم يبقى المنظم قصير عشان تشوفي كل الحاجة اللي فيه، ويبقى سهل انك توصلي للحاجة اللي انت عايزاها. هنا عندي الجوانتي بتاع المواعين، احيانا بستخدمه لما بستخدم المنظفات القوية زي الباور او الفلاش او السترس عشان يحافظ على ايدي، فانا بحطه كده في مشبك او كليبس يعني، وبعلقه على هوك او على علاقة في الالوميتال من جوه. دي فكرة تانية بقى لسلك المواعين، دي كانت علبة كده جاي فيها طقم توابل، فانا استبت العلبة قلت هستخدمها خسارة، يعني البلاستيك بتاعها قوي وممكن استخدمها في اي حاجة، وفضلت مركونة عندي بقالها شهور. قلت هستخدمها بقى في سلك المواعين، مش هتدخل المية ليه، فمش هيصد وهيحافظلي على المنطقة دي من فتافيت السلك. بدأت كده اقطع السلك اللي عندي، يعني حتت صغيرة كده على قد الاستخدام بالظبط، وهخلص الكمية كلها واحطها في العلبة دي تبقى جاهزة على الاستخدام، بدل ما كل مرة ابهدل المنطقة دي وانا باخد حتة سلك، او ابهدل السجادة نفسها. فانا يعني اللي هو هبهدل السجادة دلوقتي وانا بنضف كده كده، وبعد كده هنضف السجادة وهكون حافظت عليها، وعندي السلك جاهز على الاستخدام على طول في العلبة دي، وكمان بتتقفل يعني، فهي حلوة جدا. ف بس زي ما انتوا شايفين كده، كنت الاول حاطاه في باسكت، والباسكت ده حاطه فيه كيس كده، بس برضو كان بيبهدل لي الدنيا يعني، فكده ارتب وانضف. حاجه كمان عاملاها في مسحوق الغسيل، دي علب تلاجة بتبقى 3 احجام، انا استخدمت الحجم الكبير كمنظم للمسحوق، بفضي فيه الكيس وبحط فيه اي كوبايه او اي فنجان قديم مش محتاجاه، فبالطريقه دي انا حافظت على المسحوق ان ما يوصلوش رطوبه ولا يتبهدل من اي حاجه. لو المنطقة اللي عندك تحت الحوض ضرفة، فهي بيبقى المساحة ضيقة شوية، فعشان تستغل المساحة دي كلها ممكن ان انت تستخدموا منظمات اللي هي بتبقى عاملة زي منظم ايكيا كده، هحطلكوا صورته دلوقتي، بحيث انكم تحطوا حاجات تحته وحاجات فوقه، فكده هتستغل المساحة بشكل اكبر. لكن لو مثلا زي عندي كده جرار، فمش هتضطري تحطي الحاجة دي، لان كده كده المنطقة واسعة واقدر استغلها واحط فيها حاجات كتير. هنا بقى استخدمت 7 مشابك، كان قديم اصلا وكان طلعان عينه يعني، ولونه اتبهدل خالص من الشمس، هو كان اصلا لونه بينك يعني، فلما اتبهدل دهنته واستخدمته بقى كمنظم كده للمنتجات اللي انا بستخدمها بشكل يومي في التنظيف، زي ملمع الخشب والمعطر، ودي بخاخة كده حاطة فيها مية وكلور عشان امسح بيها الاسطح والاوكر والكلام ده،
وبخاخة تالتة فيها المعطر المفروشات، ده معطر فريدة مخففة بمية، وفوطة للتلميع، والرياشة اللي بستخدمها في التلميع الأماكن البعيدة. فبحيث ان انا افضل رايحه بقى جايه بيه كده، بدل ما ان انا كل شويه رايحه جايه اجيب بيه اجيب حاجات معينه يعني من هنا وحاجات من هنا، لا ده يبقى في ايدي اسهل واسرع. بالنسبه لاكياس الزباله انا مخصصه درج في ادراج المطبخ للحاجات دي، الاكياس الزباله، اكياس التخزين والحاجات دي كلها. فلو ما عندكيش درج زي كده ممكن تستخدمي منظم اللي هو بيتعلق في الضرفه، وتحطي فيه كل الحاجات اللي هي خاصه بالتنظيف برضو. هنا بقى المنتجات الخاصة بالحمام يعني أعزكم الله بحطها في الحمام، ما بحطهاش تحت الحوض. يعني هاربك، كلوركس جل، أي حاجة خاصة بتنظيف الحمام بحطها فيه، بحيث تبقى أقرب. أنا منظمة كده اللي هو العلاقة بتاعة الحمام ده برضو في باسكتات كده، كل حاجة خاصة بجزء معين. فوق حاطة حاجات التنظيف، وفي النص حاطة الصابون والحاجات دي، والجزء التالت حاطة فيه الشامبوهات والليفة. السبت ده بقى برضو بحطه على التويلت نفسه، بحط فيه اللي هي المناديل الزيادة. يعني عندي اللي هو الرول كده في الحيطة، ودي بحط فيها كديكور مش اكتر، وجنبها فازة صغيرة هوريها لكم دلوقتي. كنت عاملة فيديو قبل كده لتنظيم الحمام نفسه بأفكار حاجات بسيطة جدا. يعني المنظم ده أصلا ب5 جنيه، أو السبت ده ب5 جنيه، فهو يا بلاش يعني. أنا كنت مستخدماه في تنظيم الحمام بالشكل ده كده. دلوقتي بقى هوريكم الشكل قبل وبعد، وهسيبكم بقى تتفرجوا وتتشجعوا كده، وقولوا لي بقى رأيكم في الكومنتات. ولو عندكم اي اقتراحات لاي فيديوهات تانية عايزين تشوفوها، او اي حاجة عايزين نعملها لكم، قولوها لي تحت في الكومنتات، وان شاء الله اعملها لكم في الفيديوهات الجاية. انا عامة اي حاجة بتطلبوها مني بكتبها، وان شاء الله اصورها لكم الايام الجاية. فلو متأخرة ما تقلقوش، انا فاكرة كل حاجة، وان شاء الله هعملها لكم. بس هي مسألة وقت مش اكتر، فاعذروني. انتوا عارفين برضو عندي بيبي وكده، مبعرفش ان انا اصور بانتظام. بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. لو عجبكم بقى ما تنسوش تعملوا له لايك، ولو استفدتوا منه اعملوا له شير مع اصحابكم وقرايبكم، عشان هم كمان يستفادوا انكم تنظموا المنطقه دي اللي تحت الحوض. واتمنى يكون الفيديو شجعكم انكم تنظموها وتخلوا كده المنطقه دي نظيفه كده ومرتبه، مش شرط انها في المطبخ تبقى مكركبه وكلها بهدله. ولو انتي اول مره تشوفي القناه ما تنسيش تشتركي فيها من الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو، وتفعلي الجرس وتعملي الكل عشان يوصلك اشعار لما انزل فيديو جديد. شكرا لمشاهدتكم ليا النهارده، وقابلكم في فيديو جديد، مع الف سلامه.